عليكم. سميتي هدى أدمو، كنقرا في معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة بالرباط en deuxième année cycle préparatoire filière d'agronomie. دخلت المعهد في السنة الماضية وأنا حاصلة على شهادة البكالوريا في شعبة علوم فيزيائية، وذلك عبر مراحل اللي غادي نشرح لكم اليوم في هذا الفيديو. دونك إلا بغيتي تدخل المعهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة وكنتي مهتم بالفيليير اللي كيقدم، فاول حاجه خصك دير هي انك تعمر الاستماره ديال لا برينسكريبسيون اللي كتحط في لو سيت ديال المؤسسه، و يعني كتكون في هاد لا بيريود تقريبا ديال شهر 3 4 5 ماكسيموم، اللي كتحط فيها البيانات ديالك وعلاش ولو كود مسار بيان سور، وعلاش انت مهتم بالمؤسسه وشنو هي لا فيليير اللي كتعجبك. ثاني مرحله هي لا بري سيليكسيون او لا سيليكسيون. هنا بغيت ندير واحد الاشاره لانه لي موداليتي ولي بروسيدور ديال يعني جميع المدارس تبدلوا العام اللي فات مع جائحه كورونا، ما بقاوش يعني لي ميم بروسيدور. العام ديالي باغ اكزومبل انا كانت اون بري سيليكسيون من مورا الباك، من مورا فاش خرجوا لي نوت، يعني اون فوا كتكون عمرتي بيان سور الاستماره وحطيتي فيها لو كود مسار، فاوتوماتيكمون كدير لا بري سيليكسيون دابري لي نوت ديالك ولي نوت ديال كاع الناس اللي دفعوا المعهد. وهاد لا بري سيليكسيون ولا هاد لي نوت اللي كيتخذوا اون كونسيديراسيون هما المات فيزيك شيمي و اس في تي، سواء كانت لا فيليير ديالك سيونس مات او لا سيونس فيزيك او لا اس في تي، او لا كنتي داير لا فيليير داغرونومي اللي كيديروها بعض المدارس. يعني الباك ديالك يقدر يكون سواء من اون ايكول دو ميسيون فرونسيز او لا مدرسه يعني عاديه. يعني هاد المرحله هادي سواء كتكون اون بري سيليكسيون من بعد كيكون ان كونكور اللي دوزنا حنايا باغ اكزومبل العام ديالي، من ان كونكور اكري من بعد ان كونكور اورال، سينو غادي تكون هادي هي لا سيليكسيون برينسيبال، ومن موراها يعني كيتحدد اوتوماتيكمون الناس اللي غادي يدخلوا المعهد. بالنسبه للمعدل اللي كيتحسبوا به هاد النقط كاملين سواء في لا بري سيليكسيون او لا سيليكسيون زعما فينال، فهو ماشي يعني كيختلف على المعدل اللي كيحسبوه المدارس الاخرين، 75% ناسيونال و 25% من ليكزامان ريجيونال. يعني كيكون واحد الكوفيسيون يعني بحال الشكل ديال لي كلاس بريبا، كيكون واحد الكوفيسيون لشاك ماتيير كتحسب اون نوت يعني سيلون هادوك لي كوفيسيون كدير اون بونديراسيون، وبهذا الشكل هذا كيديروا لو كلاسمون اللي تقدر من بعد تدخل به المعهد. معهد حسن ثاني للزراعة والبيطرة هو مدرسة ديال الدولة، مدرسة جامعية ديال الدولة، والوحيدة في المغرب اللي كتعطي اون فورماسيون ديبلومونت ديال ميدسان فيترينير او لا انجينيور ديتا en filière d'agronomie de topographie ولا d'industrie agroalimentaire. والاغرونومي ذاتها فهي يعني متوفرة من مجموعة من الشعب اللي كتبقى كل عام كتختار شعبة يعني سبيساليتي اللي بغيتي. بعد ما دخلتي للمعهد حسن ثاني للزراعة ولا ليافي حسن دو، كدوز اول عام وهو اللي كيعرف بلابيزا. لابيزا هي لابريفاسيون ديال اني بريباراتوار aux études supérieures en agronomie et en médecine vétérinaire. فهاد العام الاول يعني كيجتازو يعني جميع الناس اللي يدخلوا المعهد جوست ابري باك، وكيقراو فيه يعني علوم الحياة والأرض والعلوم الدقيقة، وكدار كيدار ان كونكور في الاخر اللي من خلال الكلاسمون ديالو كتختار لا فيليير اللي بغيتي او لا اللي قدرتي انك دير دابخي لي نوت اللي جبتي في لابيزا. من مورا السنه الاولى اولا من مورا لابيزا كتختار عندك الحق اولا لو شوا من بين 4 لي فيليير. اولا لا ميديسين فيترينير، الا درتيها يعني غتكمل بها حتى لا فان دو تا فورماسيون دو ميديسين فيترينير، يعني 6 ans en total، يعني 5 ans plus la بيزا. اولا توبوغرافي واللي غتكمل فيها حتى هي حتى لوبتونسيون دو طون ديبلوم. سينو غدير لاندستري اغرو اليمونتير واللي معروفه بي ا ا، وتقدر تكمل بها حتى تا 5 اني حتى هي. اولا كدير لاغرونومي
واللي من بعد ابخي دوزيام اني يعني تقدر زعما تسبيساليزا فيها، باسكو كل عام كيكون ان كونكور وكتكون اون سيليكسيون، وعلى حسابها كتختار لا فيليير اللي وسط لاغرونومي. بالنسبه للشعب اللي متفرعه من لاغرونومي واللي تقدر تختارهم ابارتير دو لا تروازيام اني من بعد ما قريتي دوزيام اني كوم étudiant en agronomie générale. فكاين الهندسة القروية أولا تقدر تمشي من موراها en troisième année l'INFI اللي هي l'école nationale des ingénieurs forestiers، أولا تقدر دير l'horticulture اللي كيمشيو لو كومبلكس horticole ديال أكادير، أولا تبقى أغرو جينيرال ومن موراها في الكاتخيام اني كتختار من plusieurs filières notamment les ressources naturelles أولا l'agroéconomie أولا مجموعة من الفيليير اللي غتلقاو لا ديسكريبسيون ديالها في لو سيت ديال irv.ac.ma. معهد الحسن ثاني للزراعة والبيطرة معروف جانب ديال الباراسكولير ويعني الأنشطة الموازية للدراسة، فكل فيليير عندها تقريبا اسوسياسيون ديالها اللي كدير بها الانشطه اللي كيدعموا لا فيليير اولا انشطه ثقافيه او اجتماعيه، وكاينين يعني دي كوميتي اللي كيجمعوا ما بين جميع لي فيليير واللي كينظموا الانشطه ديالهم تحت اللواء ديال مكتب الطلبه اللي كيسهر على تحقيق المطالب ديال الطلبه. بالنسبة للاكسي ليافي راه ماشي ضروري يكون جوست ابخي باك، فممكن يكون ابخي كلاس بريباراتوار ولكن هاد الناس اللي كيجيو من مورا لي كلاس بريبا واللي خصهم يكونوا بيان سور بيان كلاسي عندهم الحق يختاروا يا اما شعبة توبوغرافي اولا جيني رورال اللي داخله في شعبة لاغرونومي، يعني كيدخلوا اون تروازيام اني سواء كيديروا لا توبوغرافي اولا الهندسة القروية. بوغ الناس اللي عندهم الباك هاد العام باسكو جو كونساي الصراحه هو انكم تكونوا زعما انديبوندون او ماكسيموم في الخدمه ديالكم، يعني ماشي ضروري تكونوا اسيستي، باسكو صراحه الباك ولا لو ليسي اون جينيرال هو غير يعني واحد لا بيريود اللي كتعلمك كيفاش غتخدم من بعد، لان لي زيتود سوبيريور سي ديفيرون على لا ميثود باش كنا كنخدموا في الليسي. Et c'est là où tu vas comprendre que l'indépendance في الخدمة راه مهمة بزاف، ولا ميثود اللي كنتي كتخدم بها بالليسي راه هي اللي غتكمل بها، و بيان سور راه ما كتكونش واحد لاسيستانس من بعد، دونك ايفو ميو كومونسي من الليسي وتحاول تخدم بوحدك. ليغوغ اللي بصراحه من الاحسن ما دارش في الليسي هو سوزيستيمي كيلكو بارتي اللي ممكن مثلا يتحيدوا من ان بروغرام ولا يتحيدوا من لا بروغراماسيون دو ليكزامان، لانه صراحه يعني كاع لي بارتي سوا زعما في توت لي ماتيغ اللي كنقراو ساينتيفيك راه كتعاودوا تشوفوهم في لابيزا ولا في اليافي اون جينيرال، وزعما لا نوت ديال الباك اي امبورطونط مي لا باز اوسي مهمه بزاف، دونك vaut mieux ne pas sous-estimer les parties اللي كيداروا اللي من بعد ما كيتبروغراموش، باسكو يعني ابري غادي تعاودوا تشوفوهم وماشي بهذيك لا مانيير ديال الليسي، يعني غادي دوزو ليهم فريمون فيت في، والناس اللي قراوهم وكانوا بازين فيهم يفون être à l'aise، sinon راه vous allez galérer. mais sinon je vous souhaite très bonne chance والله يعاونكم، وان شاء الله الا كنتو باغي ليافي تقبلوا فيها.